بسم الله الرحمن الرحيم. يا بارك يا فتاح هو الحي القيوم، يا تواب يا أواب هو الحي القيوم، يا نفاح يا مرتاح هو الحي القيوم، يا علي يا شامخ هو الحي القيوم، يا مفرج يا ناصر هو الحي القيوم، يا لطيف يا خبير هو الحي القيوم، يا لطيف يا خبير هو الحي القيوم، يا بصير يا ظهير هو الحي القيوم، يا منعم يا مفضل هو الحي القيوم، إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين، إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين، سبح لله ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم، له ملك السماوات والأرض يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير، هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم، هو الذي خلق السماوات والأرض في ستة أيام ثم استوى على العرش، يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها، وهو معكم أينما كنتم والله بما تعملون بصير، له ملك السماوات والأرض وإلى الله ترجع الأمور، يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وهو عليم بذات الصدور، ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، اللهم أنت خلقتني وأنت تهديني وأنت تطعمني وأنت تسقيني وأنت تميتني وأنت تحييني، اللهم إني أسألك باسمك الأعظم ورضوانك الأكبر، يا بارك يا فتاح هو الحي القيوم، يا تواب يا أواب هو الحي القيوم، يا نفاح يا مرتاح هو الحي القيوم، يا علي يا شامخ هو الحي القيوم، يا مفرج يا ناصر هو الحي القيوم، يا لطيف يا خبير هو الحي القيوم، يا لطيف يا خبير هو الحي القيوم، يا بصير يا ظهير هو الحي القيوم، يا منعم يا مفضل هو الحي القيوم، إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين،
إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين سبح لله ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم له ملك السماوات والأرض يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم هو الذي خلق السماوات والأرض في ستة أيام ثم استوى على العرش يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها وهو معكم أينما كنتم والله بما تعملون بصير له ملك السماوات والأرض وإلى الله ترجع الأمور يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وهو عليم بذات الصدور ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم اللهم أنت خلقتني وأنت تهديني وأنت تطعمني وأنت تسقيني وأنت تميتني وأنت تحييني اللهم إني أسألك باسمك الأعظم ورضوانك الأكبر يا باذخ يا فتاح هو الحي القيوم يا تواب يا أواب هو الحي القيوم يا نفاح يا مرتاح هو الحي القيوم يا علي يا شامخ هو الحي القيوم يا مفرج يا ناصر هو الحي القيوم يا لطيف يا خبير هو الحي القيوم يا لطيف يا خبير هو الحي القيوم يا بصير يا ظهير هو الحي القيوم يا منعم يا مفضل هو الحي القيوم إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين سبح لله ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم له ملك السماوات والأرض يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم هو الذي خلق السماوات والأرض في ستة أيام ثم استوى على العرش يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها وهو معكم أينما كنتم والله بما تعملون بصير له ملك السماوات والأرض وإلى الله ترجع الأمور يولج الليل في النهار ويولج النهار
النهار في الليل وهو عليم بذات الصدور ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم اللهم أنت خلقتني وأنت تهديني وأنت تطعمني وأنت تسقيني وأنت تميتني وأنت تحييني اللهم إني أسألك باسمك الأعظم ورضوانك الأكبر